يعتبر حضرات السيدات والسادة القطاع الاجتماعي من بين القطاعات الحيوية التي يوليها صاحب الجلالة الملك محمد السادس صلى الله وأيده عناية خاصة، وذلك اعتبارا للدور الذي يلعبه هذا القطاع في النهوض بأوضاع الفئات الاجتماعية الأكثر فقرا وهشاشة، وذلك من خلال إطلاق جلالته وإشرافه الشخصي على العديد من الأوراش الاجتماعية المهيكلة الهامة والتي جعلت من الإنسان محورا للتنمية. وقد تجسدت حضرات السيدة والسادة هذه العناية المولوية السامية في إحداث ما يفوق 3072 مركزا اجتماعيا لفائدة حوالي 238 و 698 ألف شخص بمختلف عمالات وأقاليم المملكة، وذلك بشراكة مع الهيئات المنتخبة والنسيج الجمعوي والمصالح اللامتمركزة للدولة. ومواكبة منها لهذا التوجه المولوي السامي، فقد بادرت السلطات الإقليمية بإقليم الخميسات إلى بلورة استراتيجية اجتماعية مندمجة تروم الإصغاء والتشاور من خلال تعبئة شاملة لجميع الفعاليات الحية للإقليم وتضافر جهود جميع المستدخلين والتحلي بروح المواطنة الحقة والموضوعية اللازمة والعمل جنبا إلى جنب داخل المثلث التضامني المكون من الهيئات المنتخبة والمصالح اللامتمركزة للدولة والنسيج الجمعوي، وهو أسلوب يرمي إلى ترسيخ حكمة محلية مندمجة فعالة ومستدامة تمر أساسا عبر خلق الإطارات الملائمة لترسيخ ثقافة التضامن الاجتماعي وإرساء أسلوب التعاقد والمنهجية التشاركية التي نادى بها صاحب الجلالة الملك محمد السادس صلى الله وأيده. وقد توج هذا المجهود بإنجاز العديد من المشاريع الاجتماعية لفائدة الفئات المعوزة المتواجدة في وضعية هشاشة، وذلك من خلال بناء وتجهيز 19 دار الطالب والطالبة بمختلف الجامعات الترابية بالإقليم لإيواء حوالي 1000 تلميذ وتلميذة، ومركز صحي تربوي لفائدة الأشخاص في وضعية إعاقة بمدينة الخميسات سيفتتح أبوابه قريبا، إضافة إلى بناء وتجهيز مركزين للتكوين وتأهيل الشباب بمدينتي تيفلت والرماني، ومركز إقليمي لمعالجة مرضى القصور الكلوي بمدينة الخميسات بغلاف مالي إجمالي يقدر ب5 ملايين درهم. كما سيتم بناء مركز آخر لتصفية الدم والأمراض المزمنة بمدينة تيفلت بشراكة بين المجلس الإقليمي لإقليم خميسات والمجلس البلدي لمدينة تيفلت ووزارة الصحة والمبادرة الوطنية للتنمية البشرية بغلاف مالي إجمالي يبلغ 7 ملايين درهم. كما تم تأهيل وتحسين الطاقة الاستيعابية لجميع دور الطالب والطالبة المتواجدة بالإقليم بهدف تمكينها من تقديم خدماتها الاجتماعية في أحسن الظروف. غير أنه ورغم المجهودات الكبيرة التي بذلت في هذا المجال بحيث تم استهداف أغلب الجامعات الترابية بالإقليم، وذلك من خلال إحداث شبكة متنوعة من المراكز الاجتماعية الهامة، كما سبق الإشارة إلى ذلك فإن تسييرها يطرح صعوبة كبيرة سواء من حيث ضعف مواردها المالية وكذلك الأطر الإدارية والتربوية المشرفة على تسييرها، أو من حيث وضعية بنيتها التحتية خاصة المراكز المحدثة قبل صدور القانون الوضع الصفر 5، الشيء الذي يستدعي تضافر جهود جميع المتدخلين، وذلك من خلال رصد اعتمادات مالية لتسييرها وكذلك لتسهيلها حتى تتمكن من أداء خدماتها في أحسن الظروف. وتثمينا لهذه المجهودات المبذولة من طرف جميع المتدخلين وفي غمرة احتفالات الشعب المغربي بالذكرى 37 للمسيرة الخضراء المظفرة، تبادر السلطات الإقليمية اليوم بتوزيع الدعم المخصص لتسيير مؤسسات الرعاية الاجتماعية للإقليم، والتي تبلغ قيمتها المالية الإجمالية 1,588,000 درهم موزعة كالتالي: الجمعية الخيرية لدار الطالب سبيل 52,000 درهم، الجمعية الخيرية لدار الأطفال الرحماني 120,000 درهم، الجمعية الخيرية دار الطالبة تيفلت 68,000 درهم، جمعية دار الأطفال زحيلقة 116,000 درهم، دار الطالبة مولديس أرباب 52,000 درهم، دار الفتاة القروية إلي 110,000 درهم، دار الطالبة خميسات 100,000 درهم، دار الطالب والطالبة الصفاصيل 73,000 درهم، دار الطالبة أيتوريب 65,000 درهم، دار أطفال الخميسات 120,000 درهم، دار الطالبة أيتيكو 84,000 درهم، جمعية المحسنين بأيت 61,000 درهم،
دار الطالبة سي عبد الرزاق 135,000 درهم، دار الطالبة مقام كبار 80,000 درهم، دار الأطفال غوالم 90,000 درهم، دار الطالبة البلاشوة 63,000 درهم، أي ديادين 50,000 درهم، دار الطالب والناس 100,000 درهم، ثم دار الطالبة سيدات 50,000 درهم. وفقنا الله جميعا لما فيه خير هذا الخير العزيز تحت القيادة والرشيدة لمولانا صاحب الجلالة الملك محمد السادس صلى الله وإيده وقر عينه بولي عهد الأمير الجليل مولاي الحسن حفظه الله وباقي أفراد الأسرة الملكية الشريفة وإنه للاستجابة قدير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.